السلام عليكم، مرحبا بكم في شيبه العبديات. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم لا تارت فرومبواز بالكريمه د اللوز والكريمه د الماسكاربون. ان شاء الله تكون خفيفه ظريفه وتعجبكم. هاد لا تارت غنقدمها بلا بات سكري او لا بات سابلي اللي بغيتو. انا هاد لا بات انا ديجا درتها لكم، غنقول لكم غير المقادير. عندي فيها 120 غرام زبده، 1 غرام ديال السكر كلاصي، 30 غرام ديال بودره اللوز وبيضه، وعندي فيها قبصه د الملح و250 غرام ديال الفورس. صافي كنخلطوا الزبده مع السكر كلاصي مع بيضه، كنزيدوا مع قبيصه د الملح، كنزيدوا داك بودره د اللوز، كنجمعوهم مزيان. من بعد عاد كنزيدوا الطحين، نسولفوا كنزيدوه في خطره وكنجمعوها. صافي ما كنبقاوش ندلكوها، صافي كنجمعوها وكنديروها في الثلاجه ضروري ترتاح. انا دائما كنقول لكم هاد لي بات بحال هكا تيخصهم يرتاحوا على الاقل واحد نص ساعه. هاد المكانين ما عندكمش الوقت، من الاحسن كاع تصيبوهم كل يوم الغد لي عاد تخدموا بهم. بسم الله توكلنا على الله. غادي نبدا معكم دابا، نخليو هادي في جنب. هادي غندير لكم نقول لكم مقادير ديال الكريمه ديال اللوز. الكريمه ديال اللوز كيف كنت سبق لي وقلت لكم كتكون مساويه ديال العبارات. عندي هنا 50 غرام زبده، 50 غرام سكر كلاصي، 50 غرام ديال البودره د اللوز، هنا واحد المعلقه صغيره ديال النشا. هنا في هذا سميتو ما غنحتاجش هذا النشا بزاف. وعندنا بيضه كتكون فيها 50 غرام حتى هي. هذه الكريمه ديال اللوز. اما هذه بالنسبه للكريمه ديال الماسكاربون، غادي نديرو هنا عندنا 90 غرام ديال كريم فريش، وعندنا هنايا واحد 30 غرام ديال الماسكاربون، وعندي 20 غرام ديال الكومبوت ديال الفرومبواز، وعندي سكر كلاصي شي 30 غرام هكاك. عفوا شوف بعدا هذا 20 غرام ديال السكر كلاصي. غادي نخلي هذه، خصني ضروري الكريمه نحتفظ بها في الثلاجه، تنبغي نصايبها وغادي نوريها لكم. غنخلي هذه حتى هي على جنب. دابا غادي نبدا معكم غنطاليو هاد لاباط. شويه ديال الطحين. انا غادي نسرحها، عاد غادي نرجع نوريها لكم مسرحه باش ما نخدمها معكم. نحاول نزرب شويه باش ما ناخذش الوقت بزاف ولا ما نقطع معكم. ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه. هنا من بعد ما ورقناه لاباط، غادي ناخذ هذا القالب هذا وغادي ناخذ به كناخذ به لاطخاس، ناخذ به القياس اللي بغيت. نتوما ديروها في اي مول بغيتو. صافي دابا غادي نزول هاد الجناب، حيت انا عندي الغرض بواحد بوند هنايا تاخد فيه واحد 2 سنتيم. غادي نقطعها هكا. صافي ندير لها بحال هكا ونخليها هنا بجنب. صافي وغادي ناخذ
هذه ما تعجنوهاش، حاولوا دائما ديروها باش يمكن لكم تعاودوا تستعملوها. انا هذا المول ديالي درت ليه هذا البابي هكا، ولا نتوما عيد دهنوه وديروا ليه طحين وصافي. صافي غنقادو هذه لاباط ديالنا هنا. بعد ما قاديت الشناب قادوها بحال هكا، نجيبو واحد الفرشاة غتقلوها. انا بغيت ندير واحد الثقب ولكن هذا جاني كبير، دونك غندير هذا. حاولوا ديروه في الوسط، هذا اختياري، ما بغيتوش ديروه عاديه بحال هكا، اولا ديروا شي قالب واحد اخر، داكشي تيرجع لكم اللي بغيتو. حاولوا تاخذوها في الوسط مع الزجاج الوسط. فوالا غادي ترجعوا هذا وغادي تشدو بحال هكا. وتقطعوها ومن بعد تلاقيوها، ديروا هنا الملاقيه. حاولوا تجيكم الملاقيه مقاده. باش يجي قد هنا قد هنا، يجي مساوي. صافي غنخليوها هكا تدخل الفران بحال هكا. انا باش ما تهبطش ليا غندخلها شويه الثلاجه تبرد، عاد نديرها في الفران. ولا نتوما شدوا عمروه لنا باللوبيا اولا بالحمص، عاد ديروها في الفران باش ما تهبطش لكم العجينه، باش تبقى شاده داك لافورم ديالها. صافي دابا غنديرها طيب، من بعد ما طيب غنرجع نوريكم التزيين. دابا غنحضر معكم لاكريم. دابا غنبدا معكم لاكريم دامونت، نصايبها معكم. نخدم معايا بيديا سكر كلاسي، كاين محسن من اليد. وغادي ندير الزبده، انا غنحاول نخدمها غير هكا، ولكن يمكن هكا غادي تعذبني. ما ندير ليها الباتور حسن. الا درتها هكا غادي غتسمحوا لي دغيا نطرب هاد الزبده وغنرجع لكم. نخلط الزبده مع السكر، خدمتهم شويه بالباتور حيت الزبده شويه قاصحه غادي تعذبني. انا الاغلبيه هادشي كنخدمو بالباتور. صافي ها هي الكريمه ديالنا. نزيد اللوز، غنزيد هذاك المعلقه ديال النشا، معلقه صغيره ديال النشا. صافي غنخلط هذه نخليها في جنب.
حيت انا غندير لها كويسون بلون، ما غاديش نطيبها في مره، ونخليها شويه باش تعاود نرجعها طيب مع هاد الكريمه هادي نحط فيها البيض اللي خصها تعاود طيب. صافي ها الكريمه د اللوز عندنا واجده. دابا غادي ندوز، هي واجده الكريمه د اللوز مازال هادي. ندوز معكم دابا الكريم ماسكاربون. هذا هو الفرامبواز ديالنا، كنحتاجو 2 بواطات. دابا غنمشي نجيب لاكريم. الكريمه ديالنا هي والماسكاربون. سمحوا لي قبيله قلت لكم 30 غرام، عندي 50 غرام ديال الماسكاربون، ما خطأت. دائما خصني نرجع للورقه شنو كاين هنا. تنخلطوا هاد الماسكاربون مع غنخلطوا مع السكر. انا بعد ما خلطت هذاك السكر كلاصي مع داك الماسكاربون، مبغيتش ندير سكر كلاصي كله، انا شويه ما تنبغيش الحلاوه بزاف. صافي وتنزيد هاد لاكريم، لا عفوا غادي نزيد دابا هاد 20 غرام ديال شي معلقه. هذيك عندي الفرامبواز، هذا فرامبواز مطحون، بيوري ديال الفرامبواز غادي نديرها. هكا مزيان. وعاد غنزيد هاد لاكريم وغادي نرجعها تبرد في الثلاجه، وعاد غنطربها بالطراب باش تطلع تولي ليا شونتي صافي. وهذه غنديرها من بعد، هذا هو الكوش اللي الاخر. صافي غادي نديرها في الثلاجه حتى نبغي نديرها، وعاد نطلعها شويه باش تولي ليا قشده دايره شونتي على شكل شونتي، ونديرها فوق من الكريمه. نديرها لي في الثلاجه، وهذه غنخليها حتى نخرج هذيك لاطاخت من الفران ونرجع معكم نعمرها. بسم الله. نخرج دابا هذه من الفران. هاي دابا من بعد ما خرجتها غادي ندير لها هاد لاكريم. واخا ديروا لاكريم وهي سخونه حيت غادي هاي بشويه هذا خليوها تتبرد. حيدوا هذا حيت سخون. حيت هذه غترجع للفران، يعني يمكن لكم هي من الاحسن ديروها في البوش تجيكم سهله. صافي تقادوها بشويه باش ما تهرسوش هاد الحريف، باش يبقى لكم هذاك الشيء مقاد. نتوما الا خفتوا ما تجيكم صعيبه باش ديموليوها، زولوها من القالب وحطوها في شي هذا ديال الفران هكا، حيت دابا هي صافي شاده راسها، عاد عمروها. صافي انا غنديرها دابا في الفران. صافي شفتوا، غنعاود نرجعها للفران باش تكمل الطياب ديالها. هذه لاطاخ ديالنا بعد ما خرجت من الفران، وحاجه ضروريه من بعد ما تخرجوها من الفران خليوها حتى تبرد، حيت غديروا فيها هاد الكريمه بارده ما خصهاش هي تكون سخونه. صافي ناخذ واحد البوش ولا نتوما ديروه بالمعلقه ماشي مشكل. هذه هي هذيك الكريمه ديال الماسكاربون وكريم فريش
طلعتها من بعد ما بردات، ضربتها بالطراب حتى طلعت. صافي غنديرها هكا في البوش. احسن نديروها في البوش باش كتجي سهله. وواحد الحاجه بغيت نقولها لكم، بحال دابا باش تجيكم دائما الحلوه ديالكم ولا لي طاخت ولا سيرتو لي طاخت وهاد لي بات هكا، هاد لاباط اللي تتكون هكا صابلي ولا بريزي ولا هاد بات سكري، ديما تيجيو شويه عندنا داك التشنف هذا. ديما خذوا شي حاجه هكا حرشه وقادوها بحال هكا، كتبقاو تحكوا بحال هكا بحال هكا تتحكوا. انا حكيتها من قبل حتى كيتقاد لينا الحرف، من حيت راه الفينيسيون في الحلويات ضروري. بسم الله نمشيو هكا. غير باش يجيكم مقاد، يمكن لكم ديروه غير بالمعلقه، ماشي ضروري البوش، غير باش تجيكم العماره مقاده. صافي وما تعذبكمش، حيت هي هاد سميتو كلها غتغطى بهاد الفرامبواز. صافي ونقادوها بشي معلقه ولا بشي سباتيول. كتنقصوا الا جاتكم كثيره، حاولوا تنقصوا ولكن بلا ما توسخوا لي بوغ. حاولوا دائما ديروا خدمه تكون نقيه. صافي دابا غادي نبدا ناخذ الفرامبواز وغنديروا ليها التقنيه بحال هكا. هنا في سكر كلاصي غير شويه، انا درت بزاف هادي ما معليش. نحاولوا نمشيو معاهم. غنبقاو غاديين بحال هكا حتى غنعمرها كلها بالفرامبواز. خصها تعمر كلها. غادا نوريكم الطريقه ديالها كيفاش كتجي. صافي انا نبقى غادا بحال هكا باش ما يمكنش نبقى مستمره معكم تنكمل كلشي. انا وريتكم الفكره كيفاش غتكون بحال هكا. غنبقى تنكمل كلشي وغنوريكم الطريقه النهائيه ان شاء الله. هادي هي الطاخت ديالنا بعد ما كملتها بالتزيين. دابا تناخذوا هذيك لا كومبوط اللي بقات عندنا ديال الفرامبواز تنديروها في شي بوش ولا في شي هذا وكنعمروا بها. ماشي ضروريه غير ديال التزيين، بغيتو ديروا شي حاجه زوينه
صدقوني هاد لاطاغت كتجي لذيذه وكتجي غزاله. انا واخداها من عند واحد الشيف فرنسي وجربتها شحال من مره، جديده كتجي. انا ما جربتهاش بهاد الطريقه هادي، مي هادي فضلت نديرها لكم بهذا الشكل هكا ديال القليب. وهاد لاطاغت تقد كتكفي ل4 الناس، كافيهم. بغيتوها تجيكم كبر كلكم دوبلو الكميه. هادي هي لاطاغت ديالنا، وغنوريها لكم في طبق التقديم. وبصحه والراحه، كنتمنى انها تعجبكم وتجربوها، علاش لا، بصحتكم.